السلام عليكم، معكم toujours boutique نهال ترحب بالجميع. Toujours خواتاتنا، toujours جديد، toujours قلاش. مرحبا بالجميع. Toujours خواتاتنا متواجدين في مستغانم، في سلامان، حدا la pharmacie بريكي، حدا la poste جديده. Deuxième magasin تاع العباءة غدوة ان شاء الله مفتوح. Troisième magasin تاع centre-ville toujours متواجد في les arcades حدا سنوسي مول الماعن. مرحبا بالجميع خواتاتنا، يومين جديد، يومين قلاش. Les mules ما شاء الله، طابلو خواتاتنا، les verres تاع l'importation متوفرين خواتاتنا. طلعونا live، les commentaires، j'aime. ما شاء الله، طابلو مستف، غير اللي ما بغاش تجي تقلش روحها. مرحبا بالجميع، toujours جديد، toujours قلاش. طلعونا live، les commentaires، j'aime. توصيل خواتاتنا 58 ولاية، عندنا توصيل داخل الولاية. مرحبا بالجميع. طلعونا live خواتاتنا، les commentaires، j'aime. مدام بارطاجو، مدام كومونتو، مدام انا قلش بلزو اللي ما بغاش تجي تقلش روحك. يومين جديد، يومين قلش خواتاتنا. فرجي live، شوفي، ديري capture d'écran، حاجة اللي تعجبها اختي ارسلي لي في الفايبر ولا في الواتساب capture، ندير لك la commande تاعك، كونفيرميها لك ونرسلها لك مع رياليدي ولا كازيتو. مرحبا بالجميع. Toujours جديد خواتاتنا، toujours قلاش. Numéro téléphone 05 58 37 12 13، numéro 0 07 71 24 24 24 24 16. خواتاتنا les pyjamas ما شاء الله، هاوات le pull بيه بالشورت تاعه، بالشورت تاعه. هاوات motif الاول ما شاء الله، tissu بارد في. نورهان عندنا من 85 حتى ل 280، لا حتى ل 250 les briques. Motif الثالث ما شاء الله، rose ولي بوهاي هذا. هكا الموف ما شاء الله. Prix تاعها شحال دارت؟ 100. 100 بالقلاش. خواتاتنا بدعية، تبغي تلبسيها بدعية، تبغي تلبسيها بدعية، تبغي تلبسيها ايمو ما شاء الله. Vraiment جيتو لباسة، Couleur الاول، couleur زوج، motif هذا وفيها deuxième motif هو ما شاء الله. جيتو لباسة ساتان في ال premier choix، في الحاجة شابة. ال prix تاعها دايرة 170 ألف، 170. 170. خويا جيت من Alger ما تدخلنيش، راني في ال live مدام، راني ندير في ال live مدام. خواتاتنا بدعية في القلاش ما شاء الله، ال mauve، ال gris، vert pistache، كاع les couleurs متوفرين لخواتاتي. Bleu roi ما شاء الله، ال beige وال brun. ال prix تاعها دايرة 100 1000 دينار. جلالي حمو والله يبارك فيك اختي، مرحبا بك. هذه البديه ديال الدرجة عندنا في الحال ما شاء الله، tissu بارد نازله دي بزوج بثلاثة. هذه كاع ما تقعدش عندنا في الحانوت هذه. هذه كاع. ال prix تاعها دايرة 100 1000 دينار. La robe cache-cœur اللي نديرو رايهم فيها ما شاء الله. لبستها هبال هاتي. كلوش هنايا بالحزام، la ceinture، ما شاء الله. les couleurs فيها روعه. ال prix تاعها دايرة 140 140 الف. مرحبا بالجميع. سوسو سوسو سيرينا، رانا غاية حبيبه، وانت يا كي راكي؟ العيد ال midi ما شاء الله. ولا بلو فيها بحر تاع les couleurs. تبعي معايا تقد noir brun. اللي تعجبها اختي حاجة دير capture d'écran. Vert d'eau، bleu ciel، vert d'eau، cassis، bleu roi، mauve ميلكا، ال vert، ال mauve، ال rouge و sombre. ال prix تاعها دايرة 120 mille، 120. Deuxième motif ما شاء الله، خفيفة في الجناب. هذا شباب بزاف هذا ال motif. ال bleu، ال vert، saumon، orange، rouge، ال vert، bleu pétrole، rose fuchsia. كاع les couleurs متوفرين تاع خواتاتنا. ال prix تاعها داير 120 في المية. اللي بغات التوصيل خواتاتي كاين في مستغانم وكاين خارج مستغانم، 58 ولاية كاين التوصيل. جيب لي جيب لي في الجبل في القلاش ما شاء الله خواتاتي. Couleur تاعها الاول، couleur الزاوج، ال vert، ال bleu ما شاء الله، ال blanc، orange وال brun. ال prix تاعها دايرة 120 mille، 120. خواتاتنا ماما افريكا هادي في ال sans manches في الطويلة، فيها رشمات بزاف وفيها les couleurs بزاف ما شاء الله. يلا خواتاتنا ال noir ما شاء الله. ال prix تاعها دايرة 150 150 الف. مرحبا بالجميع. يومين جا يومين جديد، يوميا قلاش. تحية لكم، ليلة سعيدة، السلام عليكم.